السلام عليكم. والفرنسا شنو هيك نديرو التور تاع التواكل. فايونس حبة طويلة كيما هذا سوا سوا، يجو حبات طوال هكذايا هكذا bien filés. هادو نديرو كامل في الشنابر هنايا في التواقيلة من هنايا. واليوم راهم على les radiateurs، monta les radiateurs باش يدير l'essai تاعهم. غدوة ان شاء الله يمونطي ال chaudière هيكا، مونطي la chaudière هنايا، نتقبو لها ال tuyau تاع variation تاعها. تمشي الحالة الحمد لله. Les spots ça va سيناهم كاملهم يمشو. هذا الرادياتور تاع البيت هذي c'est bon. وهنا تقبلي وين شنابر équipés هذوك جامالين شنابر هذو تقبلي exact ديسينار ولا تقبل exact. هناك مول climatiseur البريزا كانت حابطه لهنايا، رانا طلعناها باش نديروه encastré. Climatiseur يجي تما تقربي تاعو. غدوه ان شاء الله يجي يتقب، يجوز tuyau تاع الماء tuyau تاع الغاز باش كي يدخل ال peintre يلقى الحالة نظيفة، يلقى كلش متقوب كلشي في بلاصتو ويبدا يخدم l'enduit تاعو. هنا تاني رادياتور تاع البيت هذي، هذا هو مونتاج تاني. هنا مونتاج كلشي. Même هنا راهو تقب ورا الامور les chambres équipées هذوك اللي خدم الكوزينة بالذات هو اللي يخدم les chambres، les chambres équipées سوا سوا يجوا طالعين حتى ال plafond فوق. ورالو كامل وين يجوا les prises يجوا كلشي. اللي بدا له ال schéma هنايا. الخيوط على clim encastrée، هاد الخيوط يروحو. هكذا بقات ان شاء الله بالك واحد 3 jours يكمل عمي مولود كامل خدمتو، يكمل تواقي هذوما، يكمل faïence لهنا كامل الساير كامل جي complet داير. ودخلوا les peintres تاع خدمة ال peintre برك. C'est bon. هنا رانا شرينا la boîte، جبنا وحده كبيرة بس درنا stabilisateur لهنا. هذه كي درنا حساب ما درناش حساب stabilisateur، جات صغيرة صافي عاودنا وحده كبيرة. هذه ال salle de bain ما بقالهاش، هذه تاع 2 jours قال لي فينيها هي والخانه. ال salle de bain ما بقالهاش، هم les niches هذوك ودار لهم les spots يشعل وحدهم. خرجنا البريزة لهنايا، هنا جا الرادياتور sèche-linge لهنايا la salle de bain. هذا الرادياتور ثاني مونطاه راه fini. حاجة في الشباب la calcaire تاعو كلشي.